اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم. درود قربت مصطفى. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. درود واسع و استغفار. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله الله أكبر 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حنان يا منان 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 أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 أنت الهادي أنت الحق
ليس الهادي إلا هو، أنت الهادي، أنت الحق، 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 ليس الهادي إلا هو. يا ذو الجلال والإكرام، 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 يا ذو الجلال والإكرام. يا باعث يا نور، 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 يا باعث يا نور. يا الله يا رحمن، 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 يا الله يا رحمن. يا حي يا قيوم، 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 يا حي يا